أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة بقطع صدور الفراخ بتتبيلة لذيذة جدا، وهتاخد مننا مش أكتر من تلت ساعة. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. هنبتدي بالتتبيلة، وهتكون عبارة عن زيت، ويفضل يكون زيت زيتون، صويا صوص غامقة، صوص الأويستر وده طبعا اختياري بس بيدي طعم حلو قوي، توم مفروم، فلفل أسود، بودرة بصل، زعتر. هنقلبهم كويس جدا مع بعض، وهتلاقوا كل المقادير والمكونات تحت في صندوق الوصف. ودلوقتي هنضيف قطع صدور الفراخ المتقطعة بحجم متوسط، يعني مش كبيرة قوي ولا صغيرة قوي، ونقلبها كويس ونتأكد ان كل قطعة اتغلفت بالتتبيلة. ممكن نبتدي التسوية على طول، ولكن لنتيجة احسن هنغطيها ونحطها في التلاجة لمدة ساعة لو مش مستعجلين. ودلوقتي في طاسة على نار متوسطة هنحط الزبدة، وأول ما تسيح نحط الفراخ ونوزعها كويس في الطاسة، ونسيبها لمدة 7 دقايق، وبعدين نقلبها ونسيبها 7 دقايق تانيين. وبس خلاص، خلصت الوصفة. سهلة قوي وسريعة في التحضير، وطعمها بجد هيعجبكم قوي. ياريت تجربوها وتسيبولي رأيكم في الكومنتس. ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب والجرس، عشان دايما توصلكوا كل فيديوهاتنا الجديدة. وبالهنا والشفا.